باش تكون legend لازم تخلي بصمة، باش تخلي بصمة لازم تولي مشهور، باش تولي مشهور لازم يكون عندك بزاف انترنت، باش يكون عندك بزاف انترنت لازم يكون عندك عرض اسطوري. العرض الاسطوري هو Djezzy Legend. ب 2500 دينار استفاد من 100 جيجا انترنت ومكالمات غير محدودة نحو جميع شبكات النقال والثابت في ذو. مع Djezzy Legend انت هو الاسطورة. كي تكوني صغيرة كاع يحبوا يلعبوا معاك، بصح انتي حابة تلعبي غير بهاد le jouet. دوك تبدا المغامرة. وقيلة راهي حابة ترفدك. Voilà، لعبيها راقدة. روحي، حاجة ما تحبسك، راكي قريب تلحقي. ماشي وقتها. زيا كان بيبي، الحفاضات الوحيدة بتكنولوجيا Leak Lock، توفر حواجز أمامية وخلفية مانعة للتسرب لتضمن حماية إضافية ضد التسربات. هكذا راحتك مضمونة وعائلتك مهنية. لكل طفل كان بيبي. اليونان صنعوا أحسن ياغورت في العالم، أكثر من مجرد ياغورت، قوام كريمي وناعم ما كانش كما هو. اكتشفوا أويكوس الجديد، الوصفة اليونانية لدانون بنعومته الفريدة من نوعها، على طبقة من الفواكه اللذيذة للحظة متعة تستبنها وتشاركها. أويكوس، أفضل وصفة لدانون في العالم. اكتشفوا الآن أويكوس الجديد بقطع اللوز، نعومة وحدها وبنة ما كاش كما هي. احنا les Algériens من صغرنا طموحين، بإرادتنا نبنوا مستقبلنا، نطيحوا نوقفوا شاننا دايما مرفوع. هكذا كبرنا، فرحتنا عمرها ما تنقص مهما واش صرا. احنا ديما نخموا للقدام بلا ما ننساو منين بدينا واللي تربينا عليه من صغرنا. حتى ولينا شاطرين وديما نفتخروا بشطارتنا، نجربوا نعاودوا حتى نتعلموا، وما نكونوش des Algériens تاع الصح بلا لمتنا العزيزة. خلينا نعيشوا كل لحظة مع أحبابنا ونخليو les taches على أومو. أومو، عيشها كما تحب. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية كان بيبي. لكل طفل كان بيبي. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أويكوس، أفضل وصفة لدانون في العالم. باش نعيشوا كل لحظة مع أحبابنا ونخليو les taches على أومو. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أومو. أومو، عيشها كما تحب. مع Djezzy Legend استفيدوا من 100 جيجا انترنت واستمتعوا بسهراتكم الرمضانية. العقوبة الطعام واللي نديرها في عرسه. ان شاء الله. ان شاء الله. قريب ان شاء الله. الا ما زرتش روحها غادي ندوبليه، راني قلت لكم. حبتي. ياسين واش بيه مازال؟ عيطت على التليفون قال لك راه مع ال préparateur physique جابوا لهم جديد. هذاك دايما يخسر علينا القعدة. أنا انا خليك. باغي نشوف ولادي كاع دايرين بيا. ها يوسف. أنا سمعت راح يسيليكسيونيوه للبرسا. هاك تشوف جدك راه لاهي غير به. الوقت اللي عقبه في الصادق رمضان. شكون فيكم استاذ زياد؟ انا حضرت شكل. عندنا امر بالتفتيش. شو هذا؟ هاي la chambre. ورا ال chambre تاعك. هاي. كان والو ما خليهم بالعقل ما كان والو، خليهم يخدموا خدمتهم معليش. ما عندهم ما يلقوا، ما عندهم ما يلقوا. غير بشوية مثل ما حضرت الله يفتح عليك. حضارات فهمونا واش كاين. واخدم خدمتك صاحبي بالعقل. ها؟ شو انا؟ كيف تعمل هذه خاطيني حضارات؟ اذا عندك صح كيف لقيت عندي مشيت عين على بالي شكون قالب، راني عارف كي دار لي هاد القالب حضارات، خليني نقسم لك باللعبة تاعي. خاطي تاع ورد عندي. خاطي تاع عيسى ولدي. ما كان والو الحاج، ما كان والو، صاي ما كان والو، ما كان والو، صعب بالعقل طيحها، طيحها. ما ريحي صاي الحاج، ما كان والو، ما كان والو سيدي. صعب بالك ما تطيح، شدي ما كان والو الحاج، ما كان والو الحاج، روح صاي ما كان والو. شكاين فهمونا شكاين عيسى. اقعد. هاي دار الحاج عيسى. هاي دار. شا درت عيسى؟ والله ماني داير حاجة، ماك تمتم قلبتي بالخف. باغي نسقسيك. سقسيني. اش رايك في احلام؟ كيفاه زعما اش رايك فيها؟ اش رايك فيها؟ normal عادي، الناس ملاح. عاقلة. اها. مقابله الحانوت غاية قسما بالله، مستفاتاه registre les factures، ما الحاجة اللي ما عندها الصح والله. قول لي زوينة شابه الشيره. كيف تبان لك شابه؟ انا عجبتني شابه. شوف ولدي، الخطرة الجاية منين تجي في بالك تديها لدارهم تروحوا عند راجل امها، قول لي نجي معاك. اش تروحي ديري عندهم؟ نبعد على ولدي البنية. ها العشاء اليوم راهو. اليوم غادي نتعشى مع اصحابي برا. اي والله والله انا غادي نروح لل restaurant قسما بالله. مش خاص تقعدي ديري الفيلمات في راسك، لا طولت ولا مش خاص تقعدي ديري راح الفيلمات في ال restaurant. ايه مليح. شوف ولدي، انا عندي قداه ما رحت ال restaurant، ما قعدت كليت اللوكس، ما حوست. هيا جابها ربي نجي معك. نعم ديما انت واش راني نزعق معاك برك. انا وجهي وجه ال restaurant ولدي، انا وجهي وجه ال potager. جاني كلش مهمتي، ندي مهمتي تبغي نخرج. لا روح ولدي مع صحابه، روح. حبيبتي عيسى ما تنساش انا مهمتك. ربي ان شاء الله يعيشني حتى نشوف ولادك، شوف ولادي حطهم في حجرك. ما تنساش خمم فيها شوية. مازال وقتها مهمتي. الو oui سلمى، وين راكي؟ مصباح انا نقارح لك. هاي صح ارسلي لي localisation نجي ليك. واه هاي OK صح. نجيب لك numéro تاعها؟ حشمي صايب ديتيها عندنا شا ولا حشمي ماشي شايف ياك؟ ماشي شايف، على بالي غير شتك لصقت فيك. تفهيمات هذيك كذبتك الله. تغيري عليا، تموتي تغيري عليا. نغير على واحد كيما انت. وانا نموت عليك. كذاب. صايب معاك يا صايب، بس قديري لنا شي. وهادو صحابك فيك ساونا هنايا نخرجوا نديروا فيك زعما، باش ما نروحوش؟ لا غادي نروح، وقولها توصلك بلوطوتها. بصح انا نبغي لوطوتك تيا. تبغي غير لوطويا؟ والبسكلات تاعي. تا غادي نهرس عليك الكاس اليوم، خليني نروح. اش غادي تشوفي؟ واش عليك بصلاة سكتي. مسكينه. واو كي راني خايفتك. ولا بغيتي تروحي حقها. بس مسكينه شنو نديرها؟ نضربها نضربها؟ ما تخزش فيها. نقولها اللي تغير عليا ما تبغيش، ولا اللي مريضه بيا ما تبغيش. ما نغيرش عليك. مريضه، انا غادي نروح نخليك غادي تبكي عليا انا باينة. هاو la confiance اللي عندك بن عمي. تبغي تهضري بشوية، هضري بشوية، هاد الصوالح يهضروا بشوية. ما تغزلنيش، غادي نشعل فيك هنا اليوم. كشفات بوك، كشفه انت بوك، la famille قاعدة كشفه. الشي وصلك البويا. الله يرضى عليك. هيا. أحلام؟ راني جاية. شابة. صح، عجبتك؟ نبدل القميص بالخف ونجي. لا لا لا، راك شباب هكا. زيد لبست قميص بلون عينيك. صح، مانيش مبان زعما شغل راني غادي نقري ولا لا؟ لا لا، استنى انا نفتح لك هادي. راك تحبش نقعدو نتعشاو هنا خير؟ نبغي نخرج مع بعض. معليش خليني نطيب لك. خطرة جاية ان شاء الله. اي صح، ورانا رايحين. خيتي شحال تسقسي هذه؟ دوك تعرفي. نحب نعرف وين رايحة ناكل. راني داك ال restaurant غادي يعجبك على بالي. واش ناكلو فيه؟ كي باغية، حوت ولا لحم؟ فين زوج. واش راك دير؟ واش راك دير؟ علاش تليفوني؟ ما عرفتش بلي راك مسويفي؟ مسويفي؟ لا مسويفي بويا، ياك الناس كلها على بالها بلي انا ما نهش منش. شدك عند عمر شرادي، فهمني. عندي شحال وانا نحوس عليك، قالب عليك الدنيا، ما لقيتش تقول لي غير هاد الهضرة برك. ما يخفى لك والو. en plus جاو قالوا لك بلي ولدك راح عند عمر شرادي. كي كنا مهنيين وكانت كاع حد البلاد في يدينا، كنت مانع عليك باش تروح تشوفه وكاع تلقاه في الطريق تبدل تروطوار. اللي قالوا لك بلي راح عند عمر شرادي سيما قالوا لك بلي لقيت عيسى تما. شنو كان يدير تما عيسى؟ déjà de base عيسى علاش كان يمناصي فيك بويا؟ لا زعما انت سلكتني ياك، هذه هي. ماشي هذه اللي تخدم في الحانوت تاع الحاج ربح، كي جاية تخدمي ولا جاية تمعشقي مع راجلي؟ شو انا؟ شكي تهضري انت مالك؟ هبلتي ولا مالك؟ انت معاك تهضري معاه. معليش عيسى نخليكم نروح لبيتي. لا لا ما تخليناش، روحي روحي معايا انا. مالك؟ شنو تهضري معاه؟ فهمني شنو بينك وبينها؟ شكون دخلك؟ شكون هناك منه عيسى ودخلها للحبس؟ انا. ودروك تجي تقول لي راك حاب تغرقني، انا حاب نغرقك بويا. انا ولدك. ماشي انت اللي راك تغرقني، طبايعك هما اللي راهم يغرقوا فينا. انا علاش درت هذا الشيء؟ كنت خايف عليك، هذا مكان. كنت خايف عليا 5 سنين. 5 سنين انا نستنى فيك عيسى. فيا كنت تستني فيا، نفكرك شنو درتي، نفكرك مع من تزوجتي، نزيد نهضر. شنو درت لك؟ كيفاش درت لك؟ عاطيني المال ومخليني هامل في الدنيا وحدي. شنو درت لي؟ كش نهار بويا جيت وقلت لي روح تصلي في الجامع؟ كش نهار جيت قلت لي بويا حبس عليك السهرات، حبس الخماج، حبس هاد ال milieu الخامج اللي فيه. شنو درت لي؟ ربيتني وراي تربيه نشوف فيها. كاع الدراهم اللي عطيتهم لك؟ دراهم دراهم غير دراهم. الدنيا هذه ماهيش هكا بويا. OK. ماهيش هكا. ولا اللي يسوى واللي ما يسواش بويا يدردع عليا ويرفد صدره ويقول لي انت غوريان، انت والو. بس انا بالي بلي غلط، بالي بلي غلط، بس ما ديرش فيا هكا، ما ديرش فيا هكا، تمشي عليا وحدها ما نقدرش. انا ريم، انا اللي كنت تقول لي نموت بلا بيك، ماشي كنت تقول لي الشمس تطلع بيك وتهبط بيك. هكا دير لي، هكا دير لي، هكا تقتلني. انا وانت كملنا خلاص، خيتك. ما تقولهاش، ما تقولهاش. هاد الناس اللي راهم حضروا وتقول عليهم هادو الغيرة فيهم، غيارين، هذا مكان. خلينا من عيسى وخلينا من اي كلب من الكلاب تاعك بويا، خلينا منهم. تعقل ملي كنت صغير؟ فكرك على خاطر كنت لاتي بالهم هذا والمال والزبل اللي عايشين فيه بويا. تعقل ملي كنت صغير كنت نعيط لك بويا، اليوم ديت 9 على 10 معدل بويا، انا خارجين انا وماما نتعشاو برا، ارواح تجي، كان ماذا بيا بويا يجي يكون حاضر معانا، بصح انت لا، كنت تقول لي انا ناتي بالخدمة وما تجيش. تعقل من نهار اللي عيطت لك ما نساهاش هادي. نهار عيطت لك قلت لك بويا اليوم c'est mon anniversaire، قفلت 8 سنين بويا، ماما حطيب لنا كاطو، ارواح، كان ماذا بيا عندي بويا يجي ويقص معنا الكاطو ويفرح معايا. كنت تقول لي اني جاي وما تجيش. ما قلتلكش بلي كان عندي الخدمة؟ خدمة خدمة خدمة، عيتني بخدمتك. حبيت يكون عندي اب يحبني ونروح معاه. يا معايا، يا معايا، ما تقعدش معاها، يا معايا. صح، روحي روحي، مشي مشي. خطرة في حياتك تكون معايا sincère. تحبني بويا؟ لا بويا، لا، شدرت لك انا؟ راك عارف بلي في العائلة تاعنا وحنا راكم مربين كيما هكذا. انا نهضر عليك، à chaque fois نحب نقرب منك ولدي يمشي، à chaque fois نحب ندير pas جهتك دير 10 انت وراك. Tu préfères مرتك عليا، tu préfères صحابك عليا. ليش بويا؟ ليش درت لك انا؟ سليم سليم، بالعقل بالعقل، ما درت لي والو، ما درت لي والو، بالعقل. احلام، احلام، على بالي ما راكيش راكده، راكي تسمعي فيا. خرجي غير نفهمك. احلام، احلام، خرجي غير نفهمك. لا سليم، شوف فيا، شوف فيا كيفاش راني. شوف خواتك، امك، تخليهم هكذا، شكون اللي يتكلف بهم كي نموت ولا كي تدخل في الحبس؟ سليم، وكي تدخل انت الحبس شكون يتكلف بينا ابويا؟ شكون اللي يحبني وشكون اللي يعنقني نقعد بلا بو؟ والله العظيم لا كنت خايف عليك، انت ولدي الكبير. بالعقل بالعقل سليم. سهيلة؟ مالك؟ شكاين؟ جيت نشوفك، توحشتك. على كاش واحد يستنى ولا؟ راني من الصباح وانا نعيط لك ماكش بغيتي ترفدي، علاش كاين؟ نقول لك حاجة حسن، ما تزيدش تعيط لي، حنبوك. كل واحد فينا راح في طريقه، راك تعيط لي. العوامل اللي ضاعوا بزاف. هادي ما ضاع والو سهيلة، شاكي دخلتي في الهضرة؟ جيت نقول لك انا ça y est démissionnيت الخدمة وعلى جالك. مليحة هكا؟ ساكي راضية؟ الا كان démissionnيت ماشي على جالي، على جال الحق. لا راكي غلطه، démissionnيت في زوج عليكم. سهيلة سهيلة هجي وراي احلام. هذا شباب صح عندي حامق حامق بزاف الاخر. شوفي عباك عندي واحد الداخل دوك يجيك هاي. صباح الخير احلام. عندي واحد راني خدامه. شوفي شوفي مع الضوء. بني تاني حامق. لا لا والله هذا يجيك bien. هيا شوفي كاش couleur واحدة اخرى. مازال ما كملتي؟ راني لا مع la cliente شوفني راني نخدم. اختي ما نبيعوش، غادي نبيعو الحانوت. صاي ما نشريش. الله يسهل. واش بيك هبلت تهضر هكا مع les clientes؟ ما تحشمش؟ عندي هضره معاك. ما عندك حتى هضره معايا. هاكي زعفانه، خليني نفهمك نهضر معاك ومن بعد زعفي اللي بغيت تزعفي. ما عندك ما تفهمني، اني كنت هنا وشفت بعيني. صح شفتي، شفتيني شي هضرت معاها، سمعتيني شي هضرت معاها، خليني نقول لك. هضر، اني نسمع فيك. انا هذه ريد اقسم بالله العظيم ما بيني وبينها حاجة، حكاية قديمة وفاتت. نعرفها بلي مهبوله، دخلت نهضر معاها خفت كاش ما دير حاجة في روحها. مليحة هذه، خفت عليها، تما راك تخاف عليها. اذا ما بيناتكم والو كنت ما تخافش عليها. تمسخر بيا. كان والو، اقسم بالله ما كان والو. شوفي l'état اللي كانت فيها كنتي دخلتي وهضرتي معاها انتي وتشفك. انا ما يشوفونيش هاد العباد، والله لا يوصلني نشوفها وتشوفني. بصح دبر راسك، راك حر في حياتك، واحد ما دخلو فيك. انا ما عندي ما دخلني في حياتك، دير واش بغيت. صح، ما دخلك فيا. المهم انا فهمتك. تما غاضتك، انا ما غضتكش، وجدت روحي الليل كامل. علاش راكي تكومباري في روحك معاها؟ لا لا نقدرش نكومباري روحي ليها. كيفاش؟ مدام ريم niveau كبير واحد اخر، انا احلام خدامه عند الحاجة رابح، مش كيف كيف، ماشي نفس المستوى. ياسين signé contrat مع sponsor. البركة عليه. خاطر باغي يدير له معروف صغير. عرضتك تبغي تجي للدار. انا ما عندي ما ندير معاكم، قعدوا en famille ما بيناتكم خير. راني خدامه في الحانوت. ايوا وقدبتني الرشفه. بعد قالوا لي زعما شغل الجي يقعد قاعد هكا وتصور، ما عرفتش كي ندير لها، خبطوا لي واحدة في جيبي ونخبطها قعدت هكا. coupé عاود. بعد قال لي شرب، مين قال لي شرب انا قلت شربت كاجو شربته وفيه السكر، فيه السكر يا بعينك الجاير قدبني. قلت له s'il vous plaît toilette، قال لي نديرو publicité ولا تواليت؟ قلت لك غير قعدت كيما هكا وصاي. هادي حسن تعذبت وصاي. يا سي راك حاقر روحك ولا مالك؟ انت يا star بلا ما تهضر قلت ديك حاجة تقول دير واقف حاكم هذاك الجو غادي يشرو عليك ويروحوا. اش قال خالتي فاطمة؟ صح ولدي. شفت كيفاه؟ قلت لهم هذيك اللي قلتي لي قولها لهم. قلت لهم هذا بزوز كي كانوا في عمرك في الصغر يجروا الحليب، وولدي يجري مور ال jus. واه قلتها انا، قلت لهم قط تاع jus، قلت لهم كنت داخل قهوة بالحليب، بلاصة الحليب ندير ال jus. واه واه حتى انا هذا ال jus رجلالي la tension. كوخي قلتها انا. لا جدي اسمعني، زدت فيها شوية، هذا غير jus ماشي دواء تاع la tension. راكم دايرين فيستا واش راه صاير؟ عسلامة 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 جوز، فوتي بنتي فوتي فوتي، نوضي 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 نوضي، عقفي عقفي بنتي عقفي، اقعدي اقعدي اقعدي، هاكي الدنيا هاكي، اقعدي في حجري اقعدي في حجري اقعدي. أحلام نقدم لك حسن صاحب عيسى. متشرفين. أحلام يعطيك الصحة خاطر فاطمة. وهذه ديما راهي قريب تولي مولات الدار. وانا مول ال jus. كنت نحكي لهم درت publicité تاع ال jus. أني نشوف. فريش هذا شوالا ما فيه السكر. عيسى عرفتي عيسى؟ ها؟ غير ما تشربهاش انت. قعدت نشرب ونعاود ولا يقول لي مخرج عاود encore une fois، وقزاني قزاني كتاني بقازوات ويدف ذاك المخرج من يزكي عليا ولا عمرتني جيل عاد non ويزكي عليهم هنا انا باك لا encore une fois. انا قلت ما غاديش نجي، نمشي نفهم واحد هادشي. ما جيتش على جالك، جيت على خالتي فاطمة، على بالك بلي نحبها بزاف. معليش على خاطر خالتي فاطمة، على خاطر حاج رابح، باش المهم جيتي. خوك ياسين شوية مهبول. شتيه؟ راه فرحان signa contrat تاع sponsor. صحته بصح ما نحاش عينيه من ديما، بين فيه يحبها بزاف. يبغيها هو، بوها هو مول الشركة. واسمو الاخر؟ حسن. حسن وصاحبي مراد الله يرحمه. كاش ما كاين ما بينه وما بين سهيلة؟ تقصي بزاف تيا. حسن حسن ولد الدار. حبيت نقول لك كون جيت على بالي كون قلت لحاج هواري يجي معاي. جيبي حاج هواري؟ انا جيبي. هو وحداني وانا وحدانية، نجيو نتونسو معاكم هنا. واه معليش ندير لكم طابله هنايا بالشماع، نحط لكم ال jus تاع ياسين، لا ماشي خير؟ كان تشوفك فاطمة، ماك فاطمة خربي لها في كل شيء، ما تخربيلهاش في les plans تاعها. فرحت كي جيتي اليوم مع la famille تاعي. ولا حسيت روحي في دارنا مع حبابي. حاجة فاطمة خفت عليكم البرد، عملتي مليح اللي جيتي، غير انت اللي كنتي خاصة في القعدة. ربي يعيشك. حي عليا والله شافتني خالتي فاطمة، حبك اني حشمانه ما نقدش كامل نزيد نجي عندكم للدار. علاش شافنا نديرو؟ كنا واقفين في ال jardin normal، شكون نديرو حنا؟ بصح تبهديله قدامها. ما درنا والو normal، كنا عادي. ما حشمتي منها؟ ما نزيدش نجي عندكم. ما تخافيش فاطمة normal، فاطمة عندها عقلية تاع الدور. ما الوقت هاي قمر فيها ليل ونهار، قلبي شعل فيها النهار. oui la star، معليش نديرو سيلفي؟ اصاحبي دخلت للدار خويا، راني في الدار. حبوك غير سيلفي برك. la star تاعنا يا صاحبي ما تخافوش، خوك هذا غادي توصل له حاجة ولا ما يزيدش يدخل روحه OK في صوالح كبار عليه. OK صاحبي فاهمني؟ غادي توصلها له. نجيب لك هديه صاحبي، هادي هي راس مالك. صاحبي صاحبي غادي تلعب بها. احرز عليها ولدي. شمالي هذاك؟ قول له ما يزيدش يدور بصوالح كبار عليه، فاهمني؟ صحيح. ما زيدش نعاودك الهضرة، يا سامعني؟ هادي كريم مانيش حابة نزيد نشوفها، ni عندك في الدار ni في l'atelier، même هكا حتى في الطريق ما تلاقاهاش. صح. وانت ثاني. صح. oui خاطر زيد شوية. دارها زمان في رمشة عين، في ديك اللحظة اتغلقت عليا، قلت له قلوبنا واحنا حيين، في يوم وليلة غابت النية، ياك العبرة بالخواتيم، حقي نديه منك يا دنيا. ثقت في ناس راهنت بعمري، في الاخر رماوني في النار، هالدنيا واعرة والوقت يوري، حتى الحمام اللي ربيته طار، والقريب اللي ضربني في داري خلصها غالية وتنصفني الخضار. ضلوني الناس مهمة ماشي غرضي، قهروني حضروني ماشي بيدي، ظلموني الناس مهمة ماشي غرضي، غبنوني بدلوني ماشي بيدي. اللي زرع الغدر يحصد عذابه، اللي دار الشر لطخ التاب، واللي صبر يتوسع بابه يعرف عدوه من أحبابه. باش تكون legend لازم تخلي بصمة، باش تخلي بصمة لازم تولي مشهور، باش تولي مشهور لازم يكون عندك بزاف انترنت، باش يكون عندك بزاف انترنت لازم يكون عندك عرض أسطوري. العرض الأسطوري هو Djezzy Legend. ب 2500 دينار استفاد من 100 جيجا انترنت ومكالمات غير محدودة نحو جميع شبكات النقال والتابع في ذو. مع Djezzy Legend انت هو الأسطورة. كي تكوني صغيرة كاع يحبوا يلعبوا معاك، بصح انتي حابة تلعبي غير بهاد le jouet. دوك تبدا المغامرة. وقيلة راهي حابة ترفدك. Voilà، لعبيها راقدة. روحي، حاجة ما تحبسك، راكي قريب تلحقي. ماشي وقتها. مزية كاين كان بيبي، الحفاضات الوحيدة بتكنولوجيا Leak Lock، توفر حواجز أمامية وخلفية مانعة للتسرب لتضمن حماية إضافية ضد التسربات. هكذا راحتك مضمونة وعائلتك مهنية. لكل طفل كان بيبي. اليونان صنعوا أحسن ياغورت في العالم، أكثر من مجرد ياغورت، قوام كريمي وناعم ما كانش كما هو. اكتشفوا أويكوس الجديد، الوصفة اليونانية لدانون بنعومته الفريدة من نوعها، على طبقة من الفواكه اللذيذة للحظة متعة تستبنها وتشاركها. أويكوس، أفضل وصفة لدانون في العالم. اكتشفوا الآن أويكوس الجديد بقطع اللوز، نعومة وحدها وبنة ما كاش كما هي. احنا les Algériens من صغرنا طموحين، بإرادتنا نبنوا مستقبلنا، نطيحوا نوقفوا شاننا دايما مرفوع. هكذا كبرنا، فرحتنا عمرها ما تنقص مهما واش صرا. احنا ديما نخموا للقدام بلا ما ننساو منين بدينا واللي تربينا عليه من صغرنا. حتى ولينا شاطرين وديما نفتخروا بشطارتنا، نجربوا نعاودوا حتى نتعلموا، وما نكونوش des Algériens تاع الصح بلا لمتنا العزيزة. خلينا نعيشوا كل لحظة مع أحبابنا ونخليو les taches على أومو. أومو، عيشها كما تحب. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية كان بيبي. لكل طفل كان بيبي. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أويكوس، أفضل وصفة لدانون في العالم، باش نعيشوا كل لحظة مع أحبابنا ونخليو les taches على أومو. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أومو. أومو، عيشها كما تحب. مع جيزي ليجند استفيدوا من 100 جيجا انترنت واستمتعوا بسهراتكم الرمضانية.